السلام عليكم. إذا كنت من محبي المنتخب الجزائري فأدعوك للاشتراك في القناة ليصلك كل جديد. ككل مرة وككل حدث تقوم الجزائر بتنظيمه، تبدأ الأبواق الخارجية في إشعال نار الفتنة، كما فعلت قبل ذلك في ألعاب البحر الأبيض المتوسط والقمة العربية التي أقيمت في الجزائر. لكن هذه المرة الأنظار مصوبة نحو الشام، حيث وقبل أيام من بدايته صرح رئيس الجامعة المغربية فوزي لقجع وهدد بالانسحاب من البطولة وعدم المشاركة فيها إذا لم يسمح لطائرة المنتخب المغربي بالعبور عبر الأجواء الجزائرية، ليأتيه الرد بسرعة من المتحدث الرسمي عن لسان رئيس الجمهورية. وقال أن الجزائر خصصت كل ما يلزم لتنظيم أفضل بطولة، وأن الملاعب المستضيفة للمباريات هي أفضل الملاعب في إفريقيا. لقد جهزنا كل شيء لجميع المنتخبات، ومن لم يعجبه الأمر فلينسحب، لأن مبادئنا الدستورية قبل كل شيء. في نهاية الفيديو شاركونا برأيكم في التعليقات.